Hi guys، شلونكم؟ طبعا اليوم PK XD دزت ايميل في نص الليل. هذا الايميل يا اصدقائي راح ينزلون باقات نادرة وجديدة الى PK XD. بس قبل ما نبلش بالايميل، لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس وشاركوا الفيديو مع اصدقائكم، ويلا نبلش. ويا اصدقائي، اول صورة ويانا اللي هم PK XD، واخيرا عرفت انه منو كان بالكهف ومن اصلا، مع العلم انه اني اصلا كنت اعرف منو بالكهف، اللي هو فلكر. فهاي الصورة مثل ما تشوفون، طبعا هاي فلكر، وبنفس الوقت اذا ننتبه انه فلكر حامل هذني الاشياء النيزك، هذني تشوفوهن مثل هذني، wait wait wait، شوفوا نفس هذني حاملهن. فايش قايلين؟ انه راح يسوي فد شي بهذني، راح يصنع له شيء. فهذا الشيء يعني نادر واول مرة ينزلونه، okay. فاللي هو راح ينزلون واخيرا سيف فلكر، okay. فمثل ما تشوفون هاي الصورة، هذين تشوفون هذين النيزك البنفسجيات، انه هو هذني صانع منهن سيف، بس شلون سواهن؟ المفروض يكون لونهن بنفسجيات، يعني ايش في يا فلكر؟ يعني انت من جايب هذين الاغراض الباقية؟ على العموم انه فلكر سوى سيف وراح ينزلونه، بس هل تتوقعون انه راح يكون بجواهر او ب coins؟ ال coins اللي هن الصفر والجواهر الخضر، وبكل ايميل لازم اعيدهن. وهسه ننتقل على الخبر اللي بعده او الصورة اللي بعده. يا اصدقائي، الخبر اللي بعده اللي هو راح يضيفون اول مرة ل PK XD AI جديدة، همين على اشكال غريبة، اللي هو سووا AI على شكل كتاب، وهم تتغير وجوهها. فهاي هم يعني حيغيرون وجهها، بس هالمرة وجهين، يعني مو هذيك الكتاب كانت ثلاث وجوه. فهاي الصورة مثل ما تشوفون، طبعا اني بصراحة ما متحمسة لها ولا حبيت شكلها، okay. بس على ما اعتقد انه راح ينزلوها بشحن، لانه AI جديدة لازم ينزلوها بشحن. فانتوا شو تتوقعون؟ هل بجواهر او في coins؟ ما اعتقد في coins ابدا، يعني مستحيل. فالمهم يا اصدقائي، وكتبوا لنا توقعاتكم، وهسه ننتقل على الخبر اللي بعده او الصورة اللي. اصدقائي، الخبر اللي بعده اللي هم ضافوا سفينة جديدة ل PK XD، okay. هاي الصورة مثل ما تشوفون، طبعا هي نزلوها هذيك، وسعرها مرة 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 غالية، يعني شوفوا الكم مرة بالموضوع، فكلش كلش غالية. فانتوا كتبولي نسبة توقعاتكم من 10 لهاي السفينة، لان سعرها 550 جوهرة، يعني ايش فيه؟ بس هاي اول مرة يضيفوها، بس انه هي كلش ضخمة، وهي صحيح حلوة بس انه غالية، يعني واحد اذا يريد يشتريها من يجيب هالمبلغ؟ هسه انا عندي شوفوا 729، بس ما اريد اصرفهن لان شاحنتهن تعب عليهن، بالقوة مجمعتهن. oh my god، ايش فيه؟ ايش فيه هذا؟ ايش فيك؟ هاي بنت لو ولد؟ المهم، ف yep يا اصدقائي، وانتو كتبوا لي هل شفتوا هاي السفينة او لا. وهسه ننتقل على الخبر اللي بعده او الصورة اللي. وطبعا يا اصدقائي، الخبر اللي بعده اللي هو راح يضيفون اشياء ملابس جديدة، okay. هن صحيح اشياء راح يضيفون جديدة، وهمات راح يضيفون ملابس جديدة، اللي هي تقريبا نص الايميل عن القرصان، لانه هاي السفينة تبع القرصان، وراح ينزلون ملابس تبع القرصان جديدة، وهذيك الملابس القديمة. فهاي الصورة مثل ما تشوفون، طبعا هاي اذا ننتبه على البنت انه هذا لازم الناظور وتشوف، انا ما اعتقد انه دا تصيد فريستها، يعني عمود ما ادري، okay. فالمهم يا اصدقائي، تكتبوا لي شنو تتوقعون، كتبوا لي يعني انه شنو هذا، هل راح ينزلونه او لا؟ هو هذا ناظور تشوف بيه، okay، ما اعرف شنو اسمه بالضبط، بس على ما اعتقد انه لا راح ينزلوه او لا، ف احتمال ما ينزلوا، احتمال اي. ف yep يا اصدقائي، والملابس القرصان القديمة اللي هن ان شاء الله موجودات، ما بيلبسهن، موجودات. oh my god، ما بيلبسهن، بس المهم راح اشوف لكم اياهن، انتو تدللون. وينهن؟ okay، هيك. يلا شوفوا هذني، شوفوا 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 هذني. okay يا اصدقائي، فهذني الملابس اللي راح يضيفوهن جديدات، جديدات لا راح يراجعوهن. وهسه ننتقل على الصورة اللي بعدها او الخبر اللي بعده. الخبر اللي بعده يا اصدقائي اللي هو راح يضيفون ملابس جديدة ل PK XD اللي هن مال تبع القرصان. okay، فهاي الصورة مثل ما تشوفون طبعا بها ملابس تبع البنت والاولاد. تبع البنت التنورة اني اغرمت فيها، واخيرا وكلمتي الشهيرة راح ينزلون ملابس جديدة، wow. okay، فالمهم يا اصدقائي هاي الملابس راح ينزلوها، وعلى ما اعتقد يجوز بجواهر او في coins، ان شاء الله تطلع في coins لانه تبع القرصان هذيك كانت في coins، فان شاء الله تطلع في coins. okay، وتبع الاولاد هم حلوة، بس الان اكثر شيء اغرمت فيها اللي هن تبع مال بنت، وخاصة التنورة. يمكن راح اغير التنورة مال تحديث مال فريقي، لانه مال فريقي. okay، لانه مسوي فريق الجديدين اللي ما يعرفون. okay، فيمكن راح اغير التنورة، احذروا. okay، بس تنزل يمكن اغيرها، يعني ما ادري. okay، ف yep يا اصدقائي، كتبوا لي نسبة توقعاتكم لهاي الملابس، وكتبوا لي شنو بيش راح تنزل. و yep يا اصدقائي، وطبعا اني اكثر وجه حبيته اللي هو هذا مال اولاد اللي لابس نظارة، وجهه يعني كلش cute، كلش cute. okay، ف yep يا اصدقائي، وبس والله هذا كل شيء بالايميل. اتمنى عجبكم، لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس وشاركوا الفيديو مع اصدقائكم حتى تكبر القناة اكثر واكثر، وبنفس الوقت نوصل ل 800 مشترك. واذا يعني ترقبوا الحفلة قريبة ما تبع 600، ترقبوا. okay، وبس والله اشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back.